يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام. انا نصلي هكا. امين، ما عندكمش ثم bébé يبكي؟ شنو هو طموطو؟ على بالك شنو هو طموطو؟ عبسي روح خويا. سفيان، سفيان. دقيقة راني imaginer. باللي هكا راقدك في الاسم هكذا. نقول لك علاه، خاطر انا ما كتجيفني. اسمح تطروبنيني. لي. كي نبكي. normalement ما يلحقش la finale. normalement. Mais j'ai jamais vu un tel. تاع ساعفتو. oui كاينه. ما نكذبش. بلا. بس صاحبي اسمح لي نهضر مع خويا نفهمك مليح. حنا في la famille نسعفوا، بصح رانا غير في la famille. غير ندورو تما. او برا والاخرين ما ضربتوش معاهم. حنا في la famille برك، هذا ما كان كبير. لا لا، ما جايش امين صديق.